مو اكو نوعين، مو احنا اللي صاير عندنا افراط وتفريط. تعال، واحد جاب ابنه، هاي سيارة حديثة، مو وهذا تليفون وهذا بيجر وهذا حساب بالبنك، ها، وهدى روح وطلع لك هذا يصرمح بالشوارع يمينا وشمالا، بلا ذوق، بلا ضوابط، بلا فهم، بلا اتصال. ها، والله ابني. ابنك شنو؟ امانه عندك ابنك؟ انت ما جاي تربي لك ابن، انت جاي تربي لك قذيفه جاي تنفجر بالمجتمع. ليش؟ المفروض ان الناس بالمجتمع اللي انت بيه اخوتك، لا تسلط ابنك يعرض الناس للخطر ويعرض الاعراض للتعدي ويعرض الثروة العامة للهدر. شو فائدة شركة؟ هو الشكل. الله عز وجل قال لك، الله تبارك وتعالى غدا يسألك عن هذا اللون من التصرف.